السلام عليكم ورحمة الله. إذا غادي نديرو حصة أخرى في التمارين ديال لا cinématique du point matériel. نبداو بالexercice الأول. Dans cet exercice, on va étudier un mouvement classique, c'est le mouvement hélicoïdal. Le mouvement hélicoïdal est la composition d'un mouvement circulaire uniforme et un mouvement de translation uniforme. يعني عندي حركة دوران زائد حركة إزاحة. شوفوا معايا هذا الشكل هذا، كنلاحظوا أنه عندي دوران وإزاحة في نفس الوقت. يعني الجسم تيدور بطبيعة الحال دوران منتظم، وإزاحة كذلك اللي لاكس ديالها هو في هذه الحالة اللي شفتو هو أو زد. دونك إلا درنا كومبوزيسيون ديال ان موفمون سيركولير يونيفورم مع ان موفمون دو ترانسلاسيون ريكتيلين يونيفورم فغتعطينا هذا الشكل هذا. دونك غادي نديرو الدراسة ديال هذا. Un mobile est repéré dans la base cylindrique associée à un référentiel donné R par ρ égale grande R, oméga, ou le phi égale à oméga T et Z égale à AT. Avec A, oméga et R sont des constantes positives. هنايا لاحظتوا معايا أنه في بزاف ديال التمارين تيرمزوا لي كوردوني سيلندريك برو في زد. حنا ما عندناش المشكل، حنا عارفين أنهم لي كوردوني سيلندريك، وبالتالي وأنا واخا نكون حافظ لي زيكسبرسيون كونتونون لي بارامتر اللي انا مسميهم ديجا بوتيت ار مع تيتا، فكنكتب هذوك لي زيكسبرسيون وكنحولهم لهذيك لا نوتاسيون اللي عاطيني في التمرين. الوغ لاحظوا معايا هاد لي زيكواسيون اللي عندي. بالنسبه لغو كتساوي ار، بالنسبه لفي كتساوي اوميغا تي، وبالنسبه لزد كتساوي ا تي. بالنسبه لفي كتساوي اوميغا تي، هادي شنو كتعطيني؟ كتعطيني باللي عندي ان موفمون سيركولير يونيفورم، لانه في راه عباره عن ان اونغل يعني زاويه. وملي كنشوف اوميغا تي يعني انه كاينه سرعه زاويه، حيت الا درت هنا في بوين عطاني كتساوي اوميغا، يعني عندي فيتيس انغولير كونستونت. داكشي علاش انا عندي موفمون سيركولير كونستون، سيركولير يونيفورم. وبالنسبه لزد كتساوي ا تي. هاد ليكواسيون ديالاش؟ هادي راها ايكواسيون اللي هي ايكواسيون اورير دان موفمون دو ترانسلاسيون ريكتيلين يونيفورم، حركه مستقيميه منتظمه. دونك هنا عندي هادو مجموعين بزوج، داكشي علاش عندي موفمون سيركولير يونيفورم اي ترانسلاسيون يونيفورم. وبالنسبه لهاد غو كتساوي ار، معنى انه عندي دائره اولا هاد لو موفمون هذا فيه ان سيركل اللي لو غايون ديالو ثابت. La trajectoire est une hélice enroulée sur un cylindre à base circulaire. Le pH de l'hélice est par définition la distance qui sépare deux positions successives du mobile sur une même génératrice de l'hélice. يعني انه هاد لو با اللي كي يعني هو واحد لو بارامتر كاركتيرستيك ديال ان موفمون هيليكويدال. لاحظوا معايا هنايا لو با هو هاد لا ديستونس هادي، هذا هو لو با. متفقين؟ لاحظوا معايا انه كيتعاود. انا ملي كنشوف شي حاجه كتعاود معنى ان هاد لو موفمون هذا ايت ان موفمون اللي هو بيريوديك. ماشي بيريوديك 100%، ولكن نقدروا نقولوا بسودو بيريوديك. علاش؟ لانه باش نقول ان موفمون بيريوديك لو بوين ام خاصو الا مر من واحد النقطه، من واحد لا بوزيسيون نسميوها اكس مثلا، اكس ايغريك، خاصو الا رجع ليها يبقى يرجع ليها في واحد المده زمنيه ثابته اللي نسميوها تي اللي هي لا بيريود. هنا كنقولوا موفمون بيريوديك. ولكن هنا ماشي هاد القضيه اللي كاينه، لانه مثلا خدينا هاد لو بوين هذا، راه لو بوين ام يعني لو بوين ماتيريال راه جامي غيرجع لهاد لو بوين، لانه غادي وكيطلع كيدور وتيطلع في نفس الوقت. ولكن غادي نلاحظوا باللي لو بوين ام مثلا كان هنا، فهو غادي يجي لهاد لو بوين مثلا، وغادي يرجع لهاد لو بوين وهاد لو بوين. وهاد لي بوين اللي رسمت كاملين شنو الحاجه اللي مشتركه بيناتهم؟ هو انهم لا بروجيكسيون ديال هاد لي بوزيسيون على لو بلان او اكس ايغريك، يعني هاد لو بلان اللي مرسوم بالخضر كاين واحد لا بروجيكسيون اللي كتعطيني ان بوين اش اللي هو كونستون. يعني مثلا دابا الا رسمنا لا بروجيكسيون ديال هاد لي بوين هادو كاملين كيعطوني لا ميم بروجيكسيون غنسميها مثلا اش. هادي هي الحاجه المشتركه. داكشي علاش ما بغيتش نسمي ان موفمون بيريوديك، ولكن غادي نحتاجو لا بيريود، لانه لا بيريود متعلقه بلو موفمون سيركولير، ما متعلقاش بلا ترانسلاسيون. هاد الدوران هذا هو اللي كيخلي ليا انه عندي واحد لو موفمون بيريوديك. اما لا ترانسلاسيون فبطبيعه الحال راه هي اللي كتخليني نحيد ديك الكلمه ديال بيريوديك ونسميها مثلا بسودو بيريوديك، واخا ما كاينش هاد الاسم هذا. الوغ
نرجعو دابا يعني كنديرو هاد التحليل هذا باش نفهمو مزيان هذاك الحركة اللي عندنا اللي كندرسوها، باش في الأسئلة نكونو فاهمين شنو تنديرو. الوغ لا بروميير كيسيون راه جاوبنا عليها، هي هذا ما بغيتكمش ترسمو بوحدكم، انا عطيتكم الشكل. لا دوزيام كيسيون: quelles sont les unités dans le système international de oméga et A? Quelle relation lie petit a à h ainsi oméga؟ نبداو بلي زونيتي، يعني غنديرو لاناليز ديمونسيونيل، التحليل البعدي. كتكون واحد ليكسبرسيون تيطلب منك شنو هي لونيتي ديالها، شنو هي الوحده ديالها. وهنا كيفاش تنديرو؟ تنشوفو هذاك لو بارامتر، وكنشوفو فاش كيكون في واحد ليكسبرسيون تنخرجوا القيمه ديالو. مثلا عندي اوميغا في واحد ليكسبرسيون، انا كنخرج اوميغا شحال كتساوي، وكنشوف لونيتي دو شاك يعني بارامتر في هذيك ليكسبرسيون ديال اوميغا، وتنعرف شنو هي لونيتي. يعني عادي جدا. نبداو باوميغا. لاحظوا معايا ان اوميغا كاينه في هادشي غيعطيني بلي اوميغا، نكتبو ليكسبرسيون ديال في. لا بروميير كيسيون اون في كتساوي اوميغا تي. شنو تيعطيني هادشي؟ تيعطيني بلي اوميغا كتساوي في على تي. بالنسبه لفي شنو هي الوحده ديالها؟ هي الراديون. وبالنسبه لتي هي السكوند، دونك غاديون سكوند موان 1. الوغ دابا هاد الغاديون سكوند موان 1 لاحظوا معايا، هاد الوحده ديالاش هادي؟ الوحده ديالاش؟ الوحده ديال لا فيتيس اونغولير. متفقين معايا؟ شنو هي البارامتر اللي كنشوفوا لي الوحده ديالها هي الراديون سكوند موان 1؟ هي لا فيتيس اونغولير. وفعلا هاد اوميغا راها فيتيس اونغولير. وندوزو دابا ليكسبرسيون ديال بوتيتا. دونك اون زد ايكال ا فوا تي، وهادشي هذا كيعطيني بلي بوتيتا كتساوي زد سور تي. لونيتي ديال زد هي المتر، لونيتي ديال لو طون هي السكوند، دونك متر سكوند موان 1. هنا كاينين وحدات اخرى، ولكن كيف ما كتشوفوا راه قالوا لي دون لو سيستيم انترناسيونال، يعني خاصني نقول زاد الوحده ديالها هي المتر، ولو طون الوحده ديالو هي السكوند، ماشي الساعه ماشي المينوت. لاحظوا معايا ان بوتيتا الوحده ديال متر سكوند موان 1، وهذه راها لونيتي ديال اون فيتيس. وفعلا هذه راها اون فيتيس، يعني الفيتيس باش كيتحرك لو بوين ام فلاكس او زد، يعني ديال لا ترانسلاسيون. من بعد قال لي كاين غولاسيون لي بوتيتا ا اش انسي اوميغا. هنا بما انه كيهضروا لي على بوتيتا اش، فخاصني نعرف شنو هي ليكسبرسيون ديال اش. هذا هو اللي مطلوب مني بطبيعه الحال. انا ديجا قلت لكم شنو كتعني اش، وحنا شفناها في هذا الشكل هذا، ولكن كيفاش غادي نحسبوا شنو كتساوي؟ كيف ما كنلاحظوا هنايا ممكن ناخذوا دو بوزيسيون اللي عندهم لا ميم بروجيكسيون على لو بلان او اكس ايكغيك، ونحسبوا لا ديفيرونس ديال زد ديالهم. فمثلا انا اللي اختاريت هاد لو بوين هذا مع هاد لو بوين، غادي ندير زد ديال هذا ناقص زد ديال هذا، اولا زد ديال هذا ناقص زد ديال هذا. المهم كنختار دي بوين اللي هما متابعين بطبيعه الحال، ميمكنليش نختار هذا مع هذا، لانه درت لا ديفيرونس ديال هذا مع هذا غيعطيني دو اش ماشي اش وحده. الوغ غادي نختار مثلا هاد الاولين. لاحظوا معايا هادي هي زد دو زيرو، دو تي ايكال زيرو، وهذه هي زد ديالاش؟ هذا هو السؤال، هذا هو الجواب. هذه زد ديال اون بيريود تي. اشنو كتساوي لا بيريود؟ كيف ما كنعرفوا ليكسبرسيون ديالها في ان موفمون سيركولير كتساوي دو بي على اوميغا. دونك اش شنو كتساوي؟ زد دو تي ناقص زد دو زيرو. ثم كنكونوا جاوبنا على السؤال. دونك غنديروا هاد القضيه هادي. لا دوزيام اولا في نفس لا كيسيون اون h ايكال à z دو زيرو ولا z دو t موان z دو زيرو. ممكن ندير z ديال جوج تي ناقص z دو t اولا z ديال 3 تي ناقص z ديال دو t. المهم هو تكون لا ديفيرونس اونتر هادي ناقص هادي هو اون بيريود. نعاودو دابا ليكسبرسيون ديال z هي a فوا t، دونك a فوا t اللي قلنا شنو كتساوي دو بي على اوميغا ناقص زد ديال زيرو، إلا عوضنا هنا دير بزيرو تبقى ليا زيرو. دونك اش كتساوي دو بي فوا ا على اوميغا. وهذه هي لا غولاسيون ليون لي تخوا بارامتر. La troisième question d'abord. Déterminer les vecteurs vitesse et accélération en un point M quelconque de la trajectoire. أولا dans la base des coordonnées cartésiennes, deuxièmement dans la base de coordonnées cylindriques, et la troisième question, le rayon de courbure en fonction de R, A et oméga.
الوغ نبداو بالسؤال الاول. دونك 3 a. ليكسبرسيون دون لا باز سيلندريك غنبدا بها هي الاولى. شوف هنا واش طالبين مني لي كوردوني سيلندريك هما التاليين، ولكن من الافضل نخدمو بلي كوردوني سيلندريك هما الاولين. علاش؟ لانه هنايا عاطيني لي كوردوني سيلندريك، وبالتالي يكفي انني نكتب مباشره دابا لي زيكسبرسيون اللي انا حافظهم اولا نبرهن عليهم بالزربه، وغادي نلقى الجواب. ومن بعد غيكون سهل انني نمر لي كوردوني كارتيزيان. هذه من الافضل. ما بغيناش نديروا هذه القضيه باش نحترموا الترتيب ديال السؤال، فاحنا غادي نمشيو مع السؤال ونبداو بلي كوردوني كارتيزيان. دونك اون a la vitesse de m par rapport à r شنو كتساوي؟ x point suivant ex plus y point suivant ey اولا ديروا ijk plus z point suivant le vecteur unitaire ez يساوي اشنو كتساوي x point. انا ما عنديش x point في التمرين، ما عنديش x باش ندير لها الديريفي، ولكن عندي لي كوردوني سيلندريك. لذلك غندير هنا لو باساج ما بين لي كوردوني كارتيزيان مع لي كوردوني سيلندريك. كنعرفوا انه بالنسبه لاكس كتساوي ار اللي هي في هذا التمرين هذا مسمينها غو في الكوس ديال تيتا، يعني كوسينوس دو في. y كتساوي غو فوا سينوس دو في. دونك الا درنا دابا الديريفي ديال اكس، هادشي غادي يعطيني باللي هادي كتساوي غو راه هي ار كبيره في الكوسينوس ديال شنو كتساوي في هي اوميغا تي. دابا سهل عليا ندير الاشتقاق. دونك كتبقى ليا موان ار فوا اوميغا فوا سينوس ديال اوميغا تي. هاد ار غادي راه كونستونت فوا او اكس بلس y بوان شنو كتساوي، هادي راه هي ار فوا سينوس ديال اوميغا تي. بالنسبه ل y بوان تعطيني هي ار فوا اوميغا فوا الكوسينوس ديال اوميغا تي. وبالنسبه ل z بوان هادي ديجا مشترك ما بين لي كوردوني سيلندريك مع لي كوردوني كارتيزيان، كتساوي ا فوا تي افيك ا كونستونت. لا ديريفي ديال ا تي هي ا، دونك كتبقى لي بلس ا فوا لو فيكتور يونيتير او زد. هنايا راه نسيت لو فيكتور يونيتير او y بلس ا فوا لو فيكتور يونيتير او زد. ثم لاكسيليراسيون لا ميم شوز غادي نديرو غير الاشتقاق يساوي ناقص ار فوا اوميغا. لا ديريفي ديال السينوس ديال اوميغا تي شنو هي اوميغا فوا الكوس ديال اوميغا تي فوا لو فيكتور يونيتير او اكس لانه الاشتقاق ديالو هو زيرو، بلس اولا موان ار فوا اوميغا او كاري. لا ديريفي ديال الكوس هي ناقص سينوس، تخرج اوميغا برا بطبيعة الحال، ناقص ار فوا اوميغا او كاري فوا سينوس ديال اوميغا تي فوا لو فيكتور يونيتير او اي. et la dérivée ديال a هي زيرو لأنه a كونستونت. دونك هذه هي l'expression ديال l'accélération. كاين تعميل بطبيعة الحال ب r اوميغا. هنايا راه نسيت الأوميغا او كاري، ولا كتبتها ولكن ما درتش او كاري، لذلك غنحيد هاد الأوميغا هادي ونديرو مباشرة أوميغا او كاري. يعني شنو يبقى ليا دابا؟ نعملو بناقص r فوا أوميغا او كاري فوا كوسينوس ديال أوميغا تي suivant le vecteur unitaire ex plus sinus ديال اوميغا تي فوا لو فيكتور يونيتير او y. هذه هي لاكسيليراسيون. ثم دابا ندوزو لي كوردوني سيلندريك. دونك بي اون عندنا جوج ديال الطرق دابا، سواء نكتبوها مباشرة حنا حافظين لي زيكسبرسيون نكتبوها مباشرة، اولا نحولو هنايا مثلا او اكس نكتبها في لاباز سيلندريك، وهاد او y حتى هي نكتبها في لاباز سيلندريك وندير التعويض المباشر. هذه طريقة ولكن فيها شوية الحساب. الطريقة الثانية اللي ساهلة بزاف هي انني نكتب مباشرة لي زيكسبرسيون اللي شفناهم في الدرس. دونك اون لا فيتيس دو ام بارابور ا ار شنو كتساوي غو بوان فوا لو فيكتور يونيتير اورو بلس ار ولا غو فوا في بوان فوا لو فيكتور يونيتير او في بلس زد بوان فوا لو فيكتور يونيتير او زد تساوي اشنو كيساوي هادشي هذا؟ كيساوي بالنسبه لغو بوان كتساوي زيرو لانه غو كتساوي ار كبيره وهي كونستونت، هذا مشى. هنايا غو غنعوضها بار، في بوان هي اوميغا فوا او في بلس زد بوان فوا او زد راه هي نفسها اللي كاينه في لي كوردوني كارتيزيان. ودابا لاكسيليراسيون، يعني جوج طرق باش نحسبوا لاكسيليراسيون، ثلاثه طرق كاع.
إلا بغينا من هاد لا فيتاس هادي نديرو الديريفي ساهلة بزاف، غادي خاصني نكون حافظ فقط الديريفي ديال او في اللي كتساوي موان رو بوان فوا لو فيكتور يونيتير اورو. اولا نلاحظ بلي هنايا في ليكسبرسيون ديال لاكسيليراسيون ديجا عندي كوسينوس ديال اوميغا تي فوا او اكس زائد سينوس ديال اوميغا تي فوا او يغريك، وهادي فعلا راه كنعرفها شنو هي. هذا راه هو لو فيكتور يونيتير اورو اللي كاين في لا باز او في ولا اورو. المهم غادي نديرو لا فيغور بلان وغادي نشوفو لي زيكسبرسيون ديال او ار يعني اورو مع او في دون لا باز كارتيزيان، غادي نلاحظو بلي هذا راه ساهل. هذا متفقين؟ اولا نخدمو بهاد ليكسبرسيون اللي عندي هنايا نديرو لها الديريفي بالزربه، يعني ما غاديش تاخد لينا وقت. ار فوا اوميغا لا ديريفي ديال او في شنو هي؟ كتساوي موان في بوان يعني موان اوميغا فوا لو فيكتور يونيتير اورو تساوي موان ار فوا اوميغا او كاري فوا لو فيكتور يونيتير اورو. وهنا لاحظوا معايا عندي ناقص ار فوا اوميغا او كاري، هاد لو فيكتور هذا راه هو لو فيكتور يونيتير اورو. يعني غادي ندير دابا مثلا لا فيغور بلان، هنا او يغريك هنا او اكس هنا اورو وهنا او في، وهذه هي لونغل في. لاحظ معايا ان اورو كيساوي كوس سويفون او اكس بلس سينوس سويفون او يغريك، نفس هاد لو فيكتور اللي عندي هنايا. المهم كيف ما كتشوفوا كاينين بزاف ديال الطرق، الا كنتي فاهم الدرس غادي تبان لك طريقه او جوج ديال الطرق بكل سهوله. غادي ندوزو دابا لا تروازيام كيسيون 3 déterminer le rayon de courbure rosset en fonction de R petit a ou oméga. بالنسبه لو rayon de courbure هو كاين شفناه في لاباز دو فريني، ولكن راه ماشي بالضروره نكون خدمنا في لاباز دو فريني علي طلب منا هاد السؤال هذا، لا، لانه عندنا واحد ليكسبرسيون ديال غو اللي نقدر نستعملها في اي باز كيف ما كانت، اللي هي ليكسبرسيون ديال في على بيسونس 3 سور ا فيكتوريال في. هاد ليكسبرسيون هادي كنقدر نستعملها باستعمال لي برودوي ان برودوي فيكتوريال مع ليكسبرسيون ديال لا فيتاس. الا عندي هاد جوج هادو فكنقدر نحسب غو واخا يكونوا مكتوبين في اي باز. دونك لا كيسيون 3 on a le rayon de courbure شنو تساوي؟ هو le module ديال V à la puissance 3 sur le module de A vectoriel V. غادي نحسب هاد لو برودوي فيكتوريال هو الاول. on a A vectoriel V. انا غادي نختار مثلا نخدم بلي كوردوني كارتيزيان. علاش؟ لانه لي كوردوني سيلندريك، لانه لاحظوا معايا انا لي زيكسبرسيون مبسطين بزاف. في لاكسيليراسيون عندي اون سول كومبوزونت، في لا فيتاس عندي دو كومبوزونت، ولكن الا شفنا لي زيكسبرسيون دون لا باز سيلندريك كارتيزيان عندي 3 كومبوزونت في الفيتاس و 2 كومبوزونت في لاكسيليراسيون. وهادشي هذا غادي يطول عليا غير الحساب، اللهم نستعمل لا باز سيلندريك. بالنسبه لاكسيليراسيون هي موان ار فوا اوميغا او كاري تخرج برا هادي فوا l'accélération بقى فيها غير لو فيكتور اورو فيكتوريال. هنايا عندي ار فوا اوميغا فوا لو فيكتور يونيتير او في بلس ا فوا لو فيكتور يونيتير او زد يساوي موان ار فوا اوميغا او كاري فوا عندنا اورو فيكتوريال او في. دائما باش تسهل الحساب ديال لو برودوي فيكتوريال غادي تكتب حداك لا باز يعني باش ما تلفش في الحساب. دونك عندنا اورو او في او زد، ولكن ضروري دير هاد لي فليش هادو. بغينا دابا اورو فيكتوريال او في كتعطيني او زد، تبقى لي هنا ار فوا اوميغا فوا او زد بلس بوتيت ا تخرج برا. عندي اورو فيكتوريال او زد اورو فيكتوريال او زد كندورو في لو سونس اوبوزي، دونك غادي تعطيني ناقص او في، تخرج لنا واحد الموان فوا او في. وبالتالي غادي نحسبو لو موديول ديال هاد ليكسبرسيون هادي. لو موديول ديال ا فيكتوريال في يساوي موان ار فوا اوميغا او كاري فوا لو موديول ديال هادشي شنو تيساوي؟ هو لا راسين ار اوميغا على بيسونس 2
plus A carré. Et d'abord ناخدو هاد l'expression هادي ثم نعوضوها في l'expression ديال le rayon de courbure. شرطنا بلي ρ يساوي l'expression ديال la vitesse هي la racine R oméga au carré plus A au carré هادشي هذا à la puissance 3 مقسوم على ناقص R فوق أوميغا au carré. لا هنايا غادي ندير لا فالور ابسولي ملي كندخلو لو موديول. الا كان عندي ان سكالار كندير له لا فالور ابسولي. دونك هنا R فوق أوميغا au carré فوا لا racine de R oméga au carré plus A au carré. كاين واحد لا سامبليفيكاسيون غتبقى ليا الفوق R فوق أوميغا au carré plus A au carré divisé par R فوق أوميغا au carré. نقدروا نديرو هنايا شي اختزال R au carré fois oméga au carré على R oméga au carré تبقى لي R plus A carré sur R fois oméga au carré. من بعد la quatrième question, déterminer les vecteurs unitaires de la base de coordonnées curviligne. هنايا كنقصدو بها la base de Freinet. Puis en déduire le rayon de courbure de la trajectoire dans R, le comparer avec le rayon R. هنايا بالنسبة لهاد لو رايون دو كوربور راه هو نفسه اللي حددنا في السؤال السابق، غير هنا طلبوا مني نحدو بطريقه اخرى، حيت ملي غادي نهضر على لي كوردوني على لا باز دو فريني فيمكن ليا ندير طريقه اخرى باش نحدد شنو هو لو رايون دو كوربور. الوغ دابا نحددو شنو كيساوي لو فيكتور طو اي لو فيكتور ان. لا كاتريام كيسيون كيفاش غادي نديرو هنايا؟ حنا كنعرفو بلي ليكسبرسيون ديال طو دائما كنربطوها بلا فيتيس. دابا انا عندي ليكسبرسيون ديال لا فيتيس، فانطلاقا منها غادي نكتبها في لا باز دو فريني وغادي ناخذ ليكسبرسيون اللي عندي اللي حددتها سابقا، نختار مثلا لي كوردوني كارتيزيان ولا لي كوردوني سيلندريك وغادي نقارن بيناتهم ونحدد شنو كيساوي لو فيكتور طونجونسيال. دونك اون لا فيتيس دو ام بارابور او ار شنو كتساوي هادي؟ كيف ما قلنا سابقا هي موان ار فوا اوميغا fois le vecteur unitaire E phi plus A fois le vecteur unitaire EZ. تأكدوا من هاد القضية هادي، أولا R fois أوميغا ماشي موا R fois أوميغا. ومن جهة أخرى et on sait que le vecteur vitesse كيساوي le module ديال la vitesse fois le vecteur tangentiel de la base de Freinet. إذا شنو غادي يعطيني هادشي؟ غادي نحاول هنا نعمل بالو موديول، غادي تبقى ليا لا راسين دو ار اوميغا او كاري بلس ا او كاري فاكتور ديال ار اوميغا سور لا راسين دو ار او كاري اوميغا او كاري بلس ا او كاري فوا لو فيكتور unitaire او في بلس ا سور لا راسين R carré plus A carré R carré fois oméga au carré fois le vecteur unitaire EZ. وبالتالي غادي نديرو في كتساوي في هادشي غادي يعطيني بلي لو فيكتور طو كيساوي R fois oméga على لا راسين دو R carré oméga au carré plus A au carré fois le vecteur unitaire E phi plus A sur la racine R au carré oméga au carré plus A au carré fois le vecteur unitaire EZ. دابا بالنسبة لو فيكتور نورمال معندناش طريقة مباشرة باش كنحدوه بحال لو فيكتور طونجونسيال، لأنه أصلا لو فيكتور طونجونسيال ما تيبانش في لا فيتيس، تيبان في حاجة أخرى اللي هي لاكسيليراسيون. لذلك الوسيلة باش نعرفو شنو تيساوي ان هو نشوفو ليكسبرسيون ديال لاكسيليراسيون. المهم أنا غادي نكتب دابا ليكسبرسيون ديال أ l'accélération de m par rapport à r شنو كتساوي ناقص r fois oméga au carré fois le vecteur unitaire euro. وديجا في لاباز دو فريني كيفاش كتكتب لاكسيليراسيون؟ كتكتب بالشكل التالي d de v sur dt اللي هي لا composante tangentielle fois le vecteur τ plus v carré sur r le rayon de courbure ρ c fois le vecteur unitaire n. دابا هنا
كاينه واحد الطريقه اللي نقدروا نخرجوا بها شنو تساوي ان ولكن طويله شويه، اللي هي ديجا حددنا شنو كيساوي لو فيكتور طونجونسيال ياك، وديجا عندنا ليكسبرسيون ديال ا اللي هي هادي. غادي ناخدو هاد ليكسبرسيون وغادي نحاولوا نديرو دي دو في سور دي تي فوا طو، نكتبوها هنايا. ديجا عندنا شنو كتساوي لا ديريفي ديال لا فيتيس نقدروا نحسبوها، وكذلك عندنا لو فيكتور طو. دونك هادي ديجا كاينه فور لو فيكتور يونيتير طو، بلوس غادي نكتبو دابا ليكسبرسيون الاخرى اللي هي موان ار فور اوميغا او كاري فور لو فيكتور يونيتير اورو، ونزيدو ليها ليكسبرسيون بلوس بلاتي دابا درنا دي دو في سور دي تي فوا طو بلوس ناقص ار فور اوميغا او كاري فور اورو. دابا غادي نقصو هاد ليكسبرسيون اللي زدناها دي دو في سور دي تي فوا لو فيكتور طو. دابا هذا شنو هو اللي بقى ليا هنايا؟ هذا ما هو الا في كاري سور لو رايون دو كوربيور فوا ان. وبالتالي يمكن لي انطلاقا من هاد الكتابه هادي نعرف شنو كيساوي ان. كيفاش غندير ليها؟ غادي نجي لهاد ليكسبرسيون هنايا، ديجا غنكون حسبت شنو كيساوي دي دو في سور دي تي فوا طو، وغادي نعمل بهاد في كاري سور لو رايون دو كوربيور، علما ان في كاري على لو رايون دو كوربيور راه نقدر نحسبها. ديجا عندي لو رايون دو كوربيور وعندي شنو كتساوي في، وبالتالي فاش غندير المماثله بين هاد جوج لي زيكسبرسيون غادي نلقاو شنو كتساوي لو فيكتور ان. ولكن هاد الطريقه هادي طويله شويه من فيها الخدمه. كاين واحد القضيه اللي هي سهله بزاف ومباشره نقدروا نديروها، وهي غادي نلاحظوا هنا في هاد الحاله هادي حاله خاصه انه لا ديريفي ديال لا فيتاس كيساوي زيرو. هي راه نفس الفكره، لانه هذا راه تيساوي زيرو وهذا تيساوي زيرو. يعني شنو؟ يعني ان هادشي هذا موان ار فوا اوميغا وكاري فوا اورو هي نفسها في كاري على ار على غو سي، وبالتالي من هنايا نقدروا نخرجوا شنو كيساوي لو فيكتور نورمال. دونك في كاري sur le rayon de courbure fois le vecteur normal كتساوي ناقص ار فوا اوميغا او كاري فوا لو فيكتور يونيتير اورو. وبالتالي هادشي غيعطيني بلي ان قال موان ار فوا اوميغا او كاري فوا لو رايون دو كوربور على في كاري فوا او في فوا اورو عفوا. دابا ناخدو لي زيكسبرسيون ديال لو رايون دو كوربور مع لا فيتاس اللي هي موان ار فوا اوميغا او كاري فوا شحال خرج لينا لو رايون دو كوربور ار اوميغا او كاري ار اوميغا او كاري بلس ا او كاري على ار فوا اوميغا او كاري. وبالنسبه للاكسبرسيون ديال لا فيتاس شحال خرجت لينا؟ هي ار اوميغا او كاري بلس ا او كاري فوا لو فيكتور يونيتير اورو. عندنا شي دي سامبليفيكاسيون هنايا ار او كاري ار اوميغا او كاري بلس ا او كاري مع هادي، وعندنا كذلك ار او كاري فوا ار فوا اوميغا او كاري. دونك شنو بقى ليا دابا؟ بقى ليا ان كيساوي ناقص اورو، وكنكونو حددنا شنو كيساوي لو فيكتور نورمال. هنا الحساب ساهل لانه لا فيتاس كونستونت اللي كيعطيني بلي لا ديريفي ديال لا فيتاس كيساوي زيرو. غادي ندوزو دابا للسؤال الموالي. في نفس السؤال يمكن قالوا لي حسب لو غايون دو كوربور، ولكن هنا راه خدمنا به، يعني ميمكنش لو غايون دو كوربور راه خدمنا به. المهم السؤال كيقول لي لو كومباري افيك ار. دونك غادي نقارنوه مع ار انطلاقا من الاكسبرسيون اللي حسبناها في الاول ار بلس ا كاري على ار اوميغا او كاري. هادي شي حاجه موجبه، دونك هادشي راه كبر من ار، يعني لو غايون دو كوربور راه سوبيريور ستريكتومون ار. تفكرت مازال ما ساليناش حيت لي فيكتور يونيتير دو لا باز دو فريني راهم 3 فيكتور، لو فيكتور طونجونسيال لو فيكتور نورمال ولو فيكتور اللي كنا سميناه بي اللي كيكمل ليا لا باز. فهاد لو فيكتور هذا كيفاش كنا كنحصلوا عليه؟ ديجا قلنا هاد القضيه في الدرس انه كنديروا لو برودوي فيكتوريال، لانه لا باز دو فريني هي لا باز طو ان بي، وهادشي هذا كيعطيني بلي بما انها اون باز ديريكت فب كيساوي طو فيكتوريال ان. اتونسيون هنايا لوردر اي امبورطون يساوي بالنسبه لطو ديجا ليكسبرسيون ديالها عندنا غادي نعملو بواحد على ار على غاسين ديال ار
oméga au carré plus a au carré. واحد على la racine de r au carré oméga au carré plus a au carré fois من بعد r oméga fois e phi r oméga fois e phi plus a fois ez vectoriel. هنايا هاد لا كونستانت هادي تبقى برا ماشي مشكل. فيكتوريال لو فيكتور ان اللي هو ناقص اورو. شنو تيساوي هادشي؟ واحد على لا غاسين ار كاري اوميغا او كاري بلس ا او كاري فوا هنايا عندنا او في فيكتوريال اورو اللي كتساوي موان او زد، ومع هاد الناقص هادي غتولي ليا او زد، دونك ار اوميغا فوا او زد ناقص ا او زد فيكتوريال اورو كتساوي او في. دونك هذا هو le troisième vecteur dans la base de Freinet. ولا بغيتو تتأكدوا من هذا الجواب هذا غادي خاصك تحسب له موديول ديالو، خاصك تلقى ضروري كيساوي واحد لأنه راه ان فيكتور unitaire.